غيابي أهلي وناسي، أصدقائي، جمهوري الحبيب. اليوم مو مثل الامبارحة. اليوم في كتير شغلات تغيرت بالكون، بمحيطك، ببيتك، بتفكيرك. نعم، في كتير شغلات تغيرت، وواحدة منهن رئيسك. نعم، رئيسك الجديد هو أنا. إيه؟ أنا. مو عاجبك؟ كما قال المثل، اربط الحمار محل اللي بياخذوا الجيران. لذلك هو أنا الشخص المناسب اللي راح تنتخبه. نعم، أنا رئيسك، رئيسك ولك، غصبا عنك وعن غيرك وعنه وعنه. بدك تنتخبني، مو مشان شيء، مشان أنقذك، أنقذك من هالوحل اللي أنت فايت فيه. الاقتصاد. بتعرفوا أنا عامل جمعية بين الشباب مشان ارفع الاقتصاد. ايه، رح نعمل مساواة، ما في فرق عندي، طفل كبير صغير كله بياخد حقه. انت لك حق بتاخده، ما عندك حق بتاخده. المرأة، المرأة هي كل المجتمع، حقوقها محفوظة من بيت أبوها لعند بيت جوزها على قبر. عدالة. في نقاط تانية بدنا نحكي فيها. شيت انه اغاني وهشك بشك وترقص، انا عندي ما في، ما في، ايه ما في. عم تضحك، عم تضحك على رئيسك ولك. بدك تحترمني، تحترمني غصبا عنك، مو كيفك، انا رئيسك، ما ضل عندي هشك بشك. ايوه. البنية التحتية، البنية التحتية كتير مهمة لدعم اقتصاد الدول المجاورة والدول المتقدمة. رح نحفر، أنا جايب كمبريسر رح نحفر، ما تاكلوا هم. نحن لازم نطلع لفوق، كل شيء مدروس عني، مو بكيفكم، غصبا عنك وعنه وعنه وعنه. وين انت؟ انت انا رئيسك، احترمني لك لك. تاركين الدنيا، انا عم خوض حرب بيني وبين حالي، عم اعمل جمعيات، عم اسهر الليالي، وانت كل همك الاكل، الاكل والشرب وصور سيلفي وتعوا شوفوا ويا ريتكم عنا. لك اكل ما في، انا ما في، يخرب بيتكم والله مو طيبة، اكل موت ما في. شو هذا يعني موز؟ ها ها، اي والله مو طيب، مو طيب، اكل ما في، موز ما في، خضروات ما في، لك اكل ما في، ما في، خلص هذا شيلوه من بالكم، شيلوه من راسكم. انت رح الغيه، رح الغيه. مش هو بشكي، بتحطه بظرف بتبعته. تعال احكي لي شو بدك تحكي معه، تعال لي. روحوا، علوا، طيروا، اشربوا، كلوا، كل شيء عندي مسموح، في مساواة بكل شيء، الا ميداليات المفاتيح يا اخي ما بحبهم، انساهم. ايه فكة وكبة، ما عندي ميداليات، ميداليات المفاتيح لا. في موضوع مهم الا وهو الجيش. انا حليت الموضوع، ما تاكلوا هم. الشاب بيصير عمره 18 بيروح على الجيش. لا لا لا، انت صار عمرك 6 سنين 7 سنين بدك تكون عندي، عندي انا تحت امرتي، انا اللي بدي اكلك وشربك وكبرك لتحمي هذا الوطن. انت مجند عندي، انا قائدك، انا رئيسك. روح اشتغل، جيب اولاد، اكبروا، كيف، انبسط، شو ما بدك اعمل. بس لما الوطن بيكون بحاجتك لك بتجيني مثل بتجي وبتحارب، بتحارب من اجل وطنك، وان شاء الله يا رب تموت، تموت ما تاكل هم، رح تصير شهيد، رح تصير شهيد، شهيد من اجل الوطن. وانت كمان تعال معه، إيه انت اللي جنبه. انا رئيسكم، انتخبوني، انتخبوني. هناك بعض الحشرات الناعمة، حشرات ها الناعمة عم بتوز حوالي، ألا وهي عاملين حالهم معارضة إلي، عم بتعارضوا أسيادك أنت وياه. لك أنا سيدك رئيسك، لك أنا ما بحب المعارضة، لك أنا ما بحدا، لك أنا ما حدا بحكي علي، لك والله ما حدا بحكي علي، أنا بكرهكم. عم تتخباني ورا الشاشة ورا الكاميرات. أنت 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 واحد منهم. لك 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 أنت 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 اللي عم تصورني، إيه أنت؟ لك أنت واحد منهم. لك.